السلام عليكم خوتي، السلام عليكم خياتي، اهلا وسهلا بالجميع. خوتي قسما بالله العلي العظيم غير راني نرعش، راني نرعش يا خوتي. على كل حال هذا وين كنت نعمر l'essence جهة Galilée. خوتي ما يخفالكمش انه ممكن غدوه العيد، الله كاين شوية ازدحام في les pompes d'essence كما كل عام. على كل حال كل سنة كان ازدحام. انا على كل حال كان à zéro le plein، ما كانش عندي، ما عليناش. هذه هي سبتها، راني نرعش tout simplement parce que دخل واحد ال motard، un pseudo motard، دخل يعمر l'essence. خاوتي y avait au moins واحد خمسة كرارس ولا ستة كرارس، سي دخل directement تما جا لعندي باش يعمر من جهتي انا معايا. قلت له خويا وعلاش ولا ما داش la chaîne؟ قال لي نعمر لها 20 mille، نعمر لها 20 mille برك. ايه، قلت له ممكن لي وراك هنايا السيارة هذه تعمر 20 mille كذلك. قلت له هذا تعدي على الناس، على حق الناس، تعدي على حق الطريق، كيفاش انت تعمر l'essence؟ قال لي كاع الموطوات يديروا هكذا. إيه، قلت له c'est une raison، يعني الا كانوا كاع يديروا هذا الشيء انت ديروا كيف كيف. الاجابة قال لك كاع الموطوات. قلت له ما تجمعش، ماشي كاع الموطوات يديروا هذا، ماشي كاع les motards يديروا هذا الشيء هذا. اذا كانوا 3 ولا 4 ولا 10% ماشي مربيين، انت تولي بحالهم ماشي مربي ولا؟ Justement خاوتي ال sujet هذايا والله العظيم غير il me tape sur le système، صح il me tape sur le système، لانه كثير من les pseudo-motards كي يدخلوا la pompe d'essence، بما انه عنده réservoir صغير ما يديرش la chaîne. ال problème ماهوش في ال réservoir صغير ولا في réservoir كبير، المشكل راهو في التربية نتاعك. لقيت سيد قبلك، لقيتو قبلك، ما تعديش على بلاصتو، parce que اذا كان انت تعمر 20 mille يجوا ربعه موطوات واحد اخرين، سيدي كامبي تما يخليكم كاع تعمروا 20 mille 20 mille 20 mille. ماذا بينا ما نزيدوش نشوفوا هاد الظواهر هذوما السلبية، هذوما السلوكيات السلبيه. Voilà خاوتي، اذا كان العيد غدوه صحة عيدكم، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. تهلاو في روحتكم، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الفرح. على خير خاوتي.